مرحبا يا حلوين. ننوش عم تلبس شلحة الكعب بالسيارة. شو صرنا 5 ساعات واقفين على رجلينا؟ 5؟ إيه؟ صرنا 8 ساعات حبيبتي. اي والله. 8 ساعات، 5 8 ساعات. حنيك الله. واقف حبيبتي، انت كنتي عم تقعدي، التركيز كله كان على الريتشو. okay. لا والله ما كنت اقعد كثير انا. بالله ما انا شايفك، شايفك. ما قعدت كثير والله. ما قعدت. كون منكوشه تقول كانت بالحرب. عن جد انا بالحرب. تحسوها هي اللي مصوره الفيديو كليب مو انا. يعني انا قصدك ما تعبت، يعني ما عملت شيء معك؟ حبيبتي يعطيك العافية والله. ننوش، للتنسيقات، للترتيبات، لهي الامور، عيب. ما في منا ننوش والله. يلا. وصلنا هلا على البيت. افتح السيارة. انا okay نفتح السيارة. لا. يا الله. يحرق امها المزدة شو بشعة هي. مد بعد- ايدك، بعد ما روح. ايدي كبيرة ما ايدي رفيعة روح. ايوه ننوش بتنقذني حتى بهي الشغلة. فات المفتاح بين شو اسمه؟ شوف. شو اسمه؟ شوي. شوفوا كيف ايدها فاتت، انا ايدي مستحيل تفوت هون، ما ممكن تطلع. خلص ما هاي اخره، شايفين؟ okay يسلموا لي اظافيرك انا. يلا انزلي انزلي، هدول اغراضنا ننزلهم والله مالي حيل. شو هاتيهم؟ لا هاتيهم احسن. نزل هالغراض. شو عملتي بغياب ريت؟ شو عملتي وليه؟ شو عملتي وليه؟ انت لعينك على سيقاني، ان شاء الله بيجي تيجي وحده بتحط عينها على سيقانك، قول امين. وبعرفك رح تكون مبسوط يعني بهذا الموضوع، انا بعرفك انت يعني انه مثل بعض، شو هاي؟ انا وانت بلوزة؟ نفس الشيء. ايه؟ انت اخذت هاي البلوزة معك؟ حبيبتي احتياط كل شيء، ما بعرف شو طلع قدامي، اخذت اكسسوارات، اخذت لي شي 500 اكسسوار، ما عندي، اخذت 15 زرار، ما بعرف. شبو الباب عم يضرت؟ شبو؟ ليه؟ غريبة هي، ليه عم يطلع صوت الباب؟ حدا معربش على الباب؟ إذا حدا معلق فيه، معلق عليه أو شيء فبي بي بي بس لا كان ما ايش سكر. قصدك مين دي؟ والله ما بعرف. استغفر الله. لسه في هون اغراض؟ دقيقة لحظة. ما رح ننزل غير ال make up تبعوتي. okay تمام، هدول خليهم ما في مشكلة. هلا مالي حيل اشيل حالي لشيلهم، والله اجري هيك وعم بفشك فشك. طب روح افتح البوابة. okay.